لا شك بأن أغلبكم عندما يرى كلب أو يسمع كلمة كلب، فأول شيء يتراوح إلى عقله هو الوفاء، لأننا قد سمعنا من قديم الزمان عن وفاء الكلاب وأنها أوفى الحيوانات على وجه الأرض. مرحبا بكم مشاهدي قناة استكشف المزيد. دعوني أشرح لكم اليوم عن قصة حقيقية لكلب وفي اسمه هاتشيكو، والكلب من نوع أكيتا، وقد تم إنتاج فيلما دراميا عام 2009 قائم على قصة هذا الكلب. في أحد الليالي، وأثناء عودة البروفيسور باركر ويلسون إلى بيته، صادفه كلب صغير في محطة القطار، فيأخذ البروفيسور الكلب معه إلى بيته. اعتنى البروفيسور بالكلب في تلك الليلة، وبعد فترة زاد تعلق البروفيسور بالكلب. حتى بدأ الكلب هاتشي بتوصيل البروفيسور لمحطة القطار، وأثناء وقت عودة البروفيسور من العمل كان هاتشي يذهب لانتظاره أمام باب المحطة. وبمرور الأيام أصبح وقوف الكلب بالمحطة في انتظار صاحبه أمرا معتادا. استمر هذا الحال لمدة عام تقريبا كل يوم بنفس الوقت وبشكل متكرر حتى مايو 1925. عندها لم يعد البروفيسور إلى المحطة بسبب نزيف دماغي تعرض له في الجامعة أدى إلى وفاته. إلا أن هاتشيكو لم يقلع عن عادته في انتظار سيده أمام باب المحطة يوما بعد يوم في أمل عودته. واستمر على هذا الحال 10 سنوات متتالية، حتى لفت انتباه الكثير من المرة والموجودين في المحطة، وانتشرت قصته. وفي أحد الأيام جاءت زوجة البروفيسور مع زوجها الثاني لزيارة قبر البروفيسور، وفي أثناء عودتها إلى محطة القطار، فوجئت برؤية هاتشي ينتظر البروفيسور أمام باب المحطة بعد مرور 10 سنوات من وفاته. بمرور الأيام تحول هاتشيكو إلى أسطورة يابانية حية، خصوصا بعد أن كتبت الصحافة عن قصته. وفي عام 1934 قام نحات ياباني بصنع تمثال من البرونز لهاتشيكو، وتم نصب التمثال أمام محطة القطار في احتفال كبير بحضور هاتشيكو نفسه. وبعد ذلك بسنة عثر على هاتشيكو ميتا في أحد شوارع شيبويا، وجرى تحنيط جثته وعرضت في المتحف الوطني للعلوم في طوكيو. خلال الحرب العالمية الثانية تم هدم التمثال وصهره لصنع ذخيرة للمحاربين، وبعد انتهاء الحرب نصب تمثال جديد عام 1948 في نفس المكان، ليتم تكريم هاتشيكو في احتفال تذكاري رسميا أمام محطة سكة حديد شيبويا في طوكيو، وذلك في 8 من مارس كل عام. واشتهرت قصة هاتشيكو حول العالم حينما جرى اقتباسها وعرضها في السينما من خلال الفيلم الأمريكي هاتشي، حكاية كلب، من بطولة الممثل ريتشارد جير، ونال هذا الفيلم استحسان النقاد، وحقق نجاحا كبيرا في صالات العرض السينمائية.
إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس لتستكشف المزيد.